ادخل جوه الجامعه. رايح فين؟ مين هشيب ده وبعد كده نخش الجامعه. يا عم هو الجامعه دي بتاع يا عم هو جنب يا عم يا عم ادخل شارب خمره وسجاير ونفطر. يا عم هو ادخل الجامعه ده انت مالك انت ادخل. تعالى بس ادخل انا ما يعني اخش وشارب خمره كده. مالك انت يا عم انت بتشتري بشرب ولا بتشتري بعمل وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم الله يغفر جميعا. الجامعه حرام عليك. يا عم ولا بيتكم ولا شاشه انت مالك انت ولا الشيخ هيقول هننفذوه. يا عم ولا اي لا انا اعمل قاعد اعمل عادي صوت يا عم والجامع انت مالك انت ولو شارب الخمر. اقعد هنا يا شيخ قاعد استنى تعالى بس كف باب ايدك 3 مرات. لا ايدك 3 مرات 3 مرات وبعد كده ممكن 3 مرات مضمضه. الشيخ دخل الجامع شرب خمره ولف سجاير قرر بالسجاره. ليه يقف يبعد عن جاره؟ لا صح لا صح ما تمشيش معاك يعني. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن جاهز قلت لي خليه يصلي او ننام في الصلاه. لا بقول فتره يا عم مش كده يا عم. لا اكيد مالوش شغل. قوم يا عم من نومك. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. كده الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان هتأتيه المنية في أي مكان وكان هيموت بره، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما أراد له بالخير